توفيق قال لهم hello، قول لهم hello. Kader, il faut que tu la portes. Et oui, il parle bien plus. قرب شوي. Hello, إنه Hello, ماما. Hello. Hello. Hello توفيق قال لهم hello hello everybody come on. اختاه والحكايات والتليفون standard أنا climatiseur. و climatiseur. هذيك شغل هنا كي الكاريطه راك فاهم، كانوا الحراس هنا بكري normalement ياك نيشان واه كي الكاريطه هاي من الفوق مدينة تلمسان. هذا ملي يسكن هنا. واه هذه قلت لك كي الكاريطه صاري لها. ها؟ واه الشجر يعجبوني الشجر انا. Un petit tour بخفاف. اختها نروحو من هيها عند ال ها؟ نروحو. نديرو un petit tour منا. ها؟ ها وين كنا قبيلات في القصر، وهنا وين شفتوا الملابس التقليدية. كاين deux endroits. الاخر اللي قالنا شتاهي شافي جامع فيها un petit jardin. كاين هكا كاين غاشي. انا بغيت كيما هكاك في مدينة سيدي بلعباس ب les châteaux اللي عندنا تاع بكري. عندنا des châteaux عندهم تاريخ، بلعباس عندها تاريخ ثاني كبير، عندها les châteaux تاعها كيما هذاك اللي راه جاي في طريق وهران اللي راه مسامحين فيه، كيما هذاك تاع كيما هذاك اللي كانت لا دايرة بكري في centre-ville ثاني la même chose. علاش ما ديروش هذوك les châteaux تساووهم وتحفوهم وديروهم وتحكوا l'histoire تاعهم، يجونا هكاك السياح même local يجوا يشوفوا ويدخلوا كيما راهم دايرين هما هنا تلمسانيين. ما نقدوش نديروها هذه؟ لا ما نقدوش parce que ما عندناش شكون يديرها. كانوا مسامحين فيها بلعباس carrément. هذه فيها oui. سمعوا فيها نتوما تخافوا باش تطلعوا منا وتقعدوا تحيطوا صوالح. ها؟ مولاي مولاي واه نيشان تاع مولاي مولاتي واه نيشان ولا نيشان. Alors ما نقدوش نديرو كيما هاك في بلعباس حنا avec des châteaux تاعنا. Alors نتوما نطلعوا منا توفيق روح. لا شوفوا قبل هذا هنايا، هذا c'est un théâtre. هذا théâtre هذا en plein air. شوف c'est un théâtre. غني توفيق؟ Théâtre. أنا نلعب. أي العب. كان imagine-toi في 13 siècle. انا راني خايف فيها على بالك. Ouais c'est vrai كي تجي هنا والله اللي كانت ساكنة هنا في هذه المنطقة هذه هنايا كانوا يديروا théâtre، خاطر ما عندهم لا تيك توكين لا ما كيسموا لا فيسبوكين لا والو. يجي يريحوا هنا يتفرجوا يديروا هنا ايوا. شو توفيق وراه. درنا quelques photos. نديرو quand même petit tour. J'espère تاني que غادي يعجبوكم هادو les vidéos منا. ما تنسوش تجوا روح منا الضو هذاك تما. قلت لكم هذا c'est un théâtre هنا والله aucune idée شتري على هادي. واه شوف بيبان تاع بكري، تواقي صغيرين. شاو اللي يقلعوا هادو les climatiseurs وكل زعما يخسروا النظرة تاع الصوالح تاع بكري، راك فاهم؟ كيما climatiseur هنايا. نطلعوا. هيا روح نطلعوا شوية. وين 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 وين؟ voilà. وين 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 وين؟ والو ما عندنا نطلع. ارواح يطلع يضرب ويطلع معانا. هنا تاني كيما مشينا في ال côté اللي ملهيها كي الكاريطات وين كانوا الحراس على l'entourage تاع القصر. شوف باش ترقد؟ لا. خلوك ترقد هنايا. oui. وين كان يعسوا القصر. bye bye. voilà. bye bye. ايه ماما. راه زاهية تلمسان. ماما. راه زاهية تلمسان. ماما. وفرقعات موسيقى l'ambiance قرقابو. ها لا لا زاهية تلمسان. اختي عيتي؟ طيب. ça y est les piles كملوا لها اختي. مشوا شوية منا لا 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 لا. هاي صح بقات لنا هذيك اللي هي لا لا. تاع الحبس ما شتيهاش ليا. وين الحبس؟ راه كاين هكا الحبس. بالدروج ثاني يطلع؟ واه. ما نطلعش. هودو. بسم الله. اي ونلعب. العب العب. voilà les DZ كنا باقي لنا جامع خلو la prochaine fois. بعد بغيناش نبردو الوقت parce que هنا même هنا الركبة شوية قليله باش تولي l'après-midi. OK alors غادي نورو ال centre-ville بوخفاف نشري لاختها دربوكه parce que راها مقبله هي تبكي. ها دربوكه يما جيب لي دربوكه ب l'auto ما دربك وكلش باش تدربك جيبوا لها دربوكه نشري لها تاع الاخر. après déjà la batterie بغا يطيح لي مزيان. عندي power bank power bank بانك بانك بانك. D à la fin. D à la fin.